Bonsoir, bonsoir. سامحوني شعري مقرط راسي بالزيت، mais حبيت نعمل الفيديو هذا. جاوني برشا ميساجات من عند ناس يحبوا يحكيوا في موضوع علاش les couples كيف يبدو مع بعضهم ويتعرفوا على بعضهم وواحد فيهم يعترف للاخر اللي هو يحبه و il tient à lui، يتقلب عليه ال partenaire نتاعو ويتبدل معاه ويتعبوا. اول حاجه la définition تاع الحب، اللي يحب انسان عمره في حياته ما يخليه، اللي يحب انسان عمره ما يبكيه، حتى كيف يهبطوا حشيش وريش وياكلوا بعضهم ويتقاتلوا عمره ما يسيبوا، يمشي له يطلب السماح خاطر هو يرتاح قبل ما يرتاح ال partenaire نتاعو. اللي يحب انسان عمره ما يشوف عليه حد اخر ويشوف عليه روحه ويتغلى عليه ويتضرب في روحه. c'est pas vrai، ماهوش صحيح. وقت اللي انت تتعرف على انسان اول ما تشوفه وتولي تحبه، سبحان الله، تولي تشوفه بعينين قلبك، ما تشوفوش بمخك بعقلك، تشوفوا احسن واحد وتشوفوا اقوى واحد وتشوفوا اشب واحد حتى كانوا مش شباب، تشوف العيوب نتاعو وتحبهم، les qualités نتاعو ساعة تولي تراهم احسن، تولي تشوفوا احسن طبيعة في العالم، تقبل الهفوات والزلات نتاعو، تلقى له des excuses. هذا الكل اللي انت تحس فيه انت قاعد توصله فيه، اما انت ماكش فاهم اللي في ال cas هذا بالذات، نحكي على الرجال والنساء، الانسان هذاك هو اللي مستكثرك، هو يشوف فيك حاجة أكبر منه، هو يشوف فيك أنت حاجة كبيرة عليه وكبيرة في عينه. و il fait في الأول la relation، au début il essaie de faire de son maximum باش يوريك اللي هو galant، gentil ومتربي ومتفهم ومهتم، حتى les petits détails يقف عندهم، هذوك الحاجات اللي peut-être يرتحوك ويخليك انت تتقرب منه اكثر، تلقى des points en commun زوز مع بعضكم برشا. le jour où انت توريه اللي انت tu es amoureux de lui، راجل ولا امراه، هو تضربه النرجسيه، هو يولي يحس روحه حاجه عمرها ما صارت. انت on dirait شديت امبوله ونفختها هكا رديتو، يصدق مسكين، يصدق ويفرح ويملى يده منك ويولي يسيط في البلاد والركاكة متاعو، يجرب يلقاك انت ماشي، يحاول يحط لك rules، قوانين تتبع فيهم، يلقاك انت متجاوب. من كثر ما هو يصدق اللي هو حاجة aussi importante que يولي ي cherche ailleurs ويولي كل مرة طلع لك بحكاية. الانسان هذا انسان مريض وكتلة عقد للاسف، انت ماكش في بالك بيه، انت داويتو ومش داويتو، انت عطيتو overdose باش ولا الانسان هذا ولا انتن من قبل، ولا يشوف في روحه قوي وشباب. ينجم يكون خايب ياسر، ورد بالك، ينجم يكون خايب ما فيه ما يتشاف، لا لا، يولي يشوف روحه شباب، يولي يشوف روحه قوي، يولي يشوف روحه ينجم يعجب اي انسان في التاريخ في العالم. اش خلاه في les cas هذوما كان جي يتبعوا اللي موجود تلقاهم كلهم بعد ما يبعدوا يشريوا سبادر جديد ويبداو يجريوا ويجريوا ويجريوا وعروقاتهم شرتله يحبوا يرجعوا. رد بالك ترجع له، على خاطر الكاس وقت اللي يبدا يهز 50 مليلتر وانت تحط فيه 51 مليلتر يفيض. عمرك ما تعطي الانسان اكبر من حجمه، عمرك ما تحب انسان اكثر من اللي تحب روحك. مش معناها انت tu dois être égoïste، لا، اما حب روحك، حب اللي يحبك، حب اللي يراعيك، حب اللي يحس بيك، حب اللي يرتحك في دنيا صعيبة كما توا. تعامل مع الانسان كيف ما يتعامل معك، حاول تعرف تشوف قيمة روحك وتشوف روحك انت شنو اللي تستاهل. c'est pas grave، ça arrive باش الكلنا يصير لنا هكا. اما العبد هذاك اللي انت تاكل في روحك عليه وتبكي عليه ومعذب عليه وما يجيكش النوم، و tu te poses la question مليار مرة في النهار: شعمتلو؟ ساعة انا ما خليتش من حاجة باهيه، ما ضريتوش، نحبه، ما يلقاش كيفي. هو exactement هو ماهوش يلقى كيفك باش يرجع. ما ترجعلوش، رد بالك، باش يجي النهار اللي تغزر لروحك تلقاه قدامك تقول: هذا ليه؟ ليه تفدلك؟ هذا انا كنت معاه، هذا الانسان هذا انا كنت نبكي عليه ونغير عليه ونطلب ما يجاوبش ونشنق روحي ونقتل روحي. هذا كان يتفلسف عليا وكان يحكي معايا من الفوق ويتنرفز، وكي هو يتنرفز انا نموت ولا ناكل ولا نشرب وخلاقي تولي فازة. هذا رد بالك، الدنيا كلها دروس. باش يجي النهار تقابل الانسان اللي انت تستحقه، الانسان اللي يعرف قيمتك مليح، الانسان اللي يغزر لك لراسك ما يغزر لكش لساقيك، الانسان اللي وقت اللي انت تبدا معاه تقول: الحمد لله هذاك ما قعدش، الحمد لله يا ربي هذاك انا مانيش معاه توا. اللي تقول لروحك: الحمد لله تعلمت من la relation هذيك، الحمد لله اللي وصلت للوقت هذا باش نفهم، نعرف نولي نقارن ونختار مليح. عمرك ما تقول انا حياتي وقفت وانا حياتي. تحب تتنرفز، تنرفز على وقتك اللي ضاع، تنرفز على حكاية محليها كانت و des sentiments محليهم علاش ضاعوا، وتقول لروحك c'était trop beau pour être vrai. خاطر العبد وقت اللي يبدا dans une relation amoureuse يبدا يحب في الناس الكل، في حتى اللي يكره يولي يسلم عليه بالبوس، يبدا يحب في الدنيا ويحب في الناس ويضحك وعينيه يلمع وشيخ، يقوم يغزر روحه في المراية يبدا شيخ بروحه، الكل des ondes positives. هذا اللي يوجع. اما العبد هذاك ما يستاهلش، عمره ما كان يستاهل. بالعكس، انت جاك درس في حياتك، عشت ايامات حلوين، مشي ربي يسهل له باش يرجع. و j'en suis certaine la majorité نتاع الناس هذوما الكل اللي وقت اللي يرجع الانسان هذا باش يضربوا على ريوسهم يقولوا: c'est pas vrai، انا كنت مع هذا، ومش يندموا. مازالت الدنيا طويله، العمر يتبدل، تكون تحب حاجات تولي ما تحبهمش، وانت صغير تكون ماكله ما تاكلهاش، تكبر تولي تحبها تاكلها. قبل وانت صغير تقول انا عمري ما نعمل هكا وانا عندي des principes درا، وتكبر تلقى روحك تبدلت الدنيا وتبدل تفكيرك وتبدلت تجاربك، تولي انت تعمل. الدنيا هذه مادام الانسان مازال حي، مادام حي، مادام يتبدل، مادام موجود وكل يوم عايش وكل يوم يعيش ويتعلم، مازال يتبدل. العمر عنده دوره والتجارب عندهم دورهم، ما تقفش الدنيا على حد. ما فماش حاجة اسمها مستحيل ما دام الإنسان مازال حي ويتنفس وما ماتش. فما des cas ينجم يتبدل فيهم العبد وينجم يتربى وينجم يندم وينجم يرجع، على خاطر peut-être المضرة ما تكونش حاجة كبيرة. تنجم حاجات توجع، على خاطر العبد اللي تحبه كيف يعمل لك حاجة توجعك حتى بسيطة تظهر كبيرة برشا عندك. هذوما des cas ينجم العبد يسامح فيهم، ينجم يرجع يتربى بهم ال partenaire نتاعك ويرجع يشد الثنيه. فما des cas ما يصلحوش جملة واحده. اللي ما يعرفش قيمتك مش لازم تقعد معاه خير، واللي باش يبكيك ما حاجتكش بيه. الدنيا يكفيك مشاكلك ويكفيك اللي جايك، ما فماش علاش باش تقعد مع عبد يحبطك ويتعبك ويذبلك وجهك ويحوق عينيك ويطفيك ويذبلك تبدا ذابل. ما فماش علاش. حب روحك وشوف الحاجات الحلوين اللي في روحك واستنى الباهي وقدر الباهي، تو يجيك. فماش عبد يحب مرة واحدة، الحب موجود والتفاهم موجودين وبرشا حاجات حلوين مازالوا يستناو في العبد مادام يستنى فيهم ومادام متفائل ويحب الدنيا. وما ترجعوش للي عملوا لكم الخايب.